حلين يا ابونا. بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. خريستوس أنستي، المسيح قام. ازيكم؟ في الأول هتكلم معاكم عن مقدمة في كيف تدافع عن الإيمان، أو نسميها مقدمة في الدفاعيات. والمحاضرة الثانية هتبقى عن نشأة الطوائف أو كيف صنعت الطوائف. بصوا أحبائي، بصلوات أبائي نفسي يكون عندنا، أو حلمي إن يكون عندنا في كل كنيسة مجموعة من الخدام الروحانيين المستنيرين اللي عندهم ميل للقراءة والبحث، ويعملوا زي مجموعة دفاعيات صغيرة جوه الكنيسة. يعني ايه مجموعة دفاعيات؟ يعني مجموعة متخصصة في الردود، وليس في الهجوم، وليس في الجدال، وليس في الانتشار، وليس في الحوار اللي بلا فائدة اللي على السوشيال ميديا، ولكن للدفاع عن إيماننا لولادنا. يعني النهاردة لو جالي بنوتة في إعدادي مثلا بتسأل عن إنجيل برنابا مثلا، أنا محتاج يكون معايا مجموعة 4-5 خدام. أبونا ممكن ما يبقاش عنده الوقت المتسع، وانتي كخادمة ما عندكيش الاطلاع الكافي في موضوع متخصص زي كده، لكن نقول لها روحي اقعدي مع ميس فلانة، هي ليها في الردود دي. ميس فلانة بمنتهى البساطة تقول لها كلمتين. يعني هو انجيل برنابا ده كلمتين بتخلص قصته. يعني مليان خرافات، مكتوب في القرن العصور الوسطى، مليان حاجات جواه لا تصدق ولا تتماشى ان يكون برنابا هو اللي كتبه خالص، باعتراف المسيحيين والعلماء اللي درسوا دراسة محايدة، وبعض المفكرين من اخواتنا المسلمين نفسهم شايفين مستحيل ده يكون اتكتب لا في القرن الاول، ولا يكون كتب واحد اسمه برنابا، ولا واحد يعرف اللغة العبرية، ولا واحد عاش في فلسطين اصلا، لان كل الكلام فيه ملخبط. طب وفين الادلة بقى اللي بتقول كده؟ طب هو ليه اصلا اتكتب؟ يعني طالما كده دي بقى محتاجة حد يعرف يرد، لكن مش كلنا عارفين. وايه هي الخرافات اللي انا اقصد عليها دي؟ ما دي محتاجة حد يعرف يرد. واحد مثلا قرأ بعض الامور عن نظرية اسمها نظرية التطور. ايه بقى موضوع نظرية التطور؟ الانسان كان حاجة مش انسان بالظبط، كان حاجة عاملة زي القرد كده، وبعدين بالوقت بقى عامل زي الانسان. مين اللي قال حاجة زي كده؟ قال لك واحد اسمه داروين. طب وولادنا في المدارس بيدرسوه؟ انا بنتي في اولى اعدادي جيت اذاكر لها علوم اليومين اللي فاتوا دول، لقيت نظرية التطور مكتوب، ومكتوبة بالشرح. فطبيعة الحال الولد هو بيدرس يقول طب هو فين آدم بقى؟ يبقى مفيش آدم بقى، امال سفر التكوين ده ايه؟ فيظهر عنده شوية تساؤلات. طب مين اللي يجاوب؟ لازم واحد يكون ليه في الكلام ده. فأنا بالتالي شايف إن العصر الحالي، يعني لو تسمحوا لي وأنا واخد إذن الآباء إني أقول لكم كده، أعتقد إن إحنا محتاجين مجموعة تكون متحمسة للنوع ده من الدفاع، علشان تنفذ الآية اللي بتقول مستعدين كل حين لمجاوبة كل من يسألكم عن سبب الرجاء الذي فيكم. وعلشان كده بقى تعالوا نتكلم زي ما هيطلع قدامكم على الشاشة كده، مقدمة في خدمة الدفاعيات. ازاي يبقى عندنا خدام شاطرين في مجال الدفاعيات؟
وارجع أأكد شاطرين في مجال الدفاعيات لأولادنا وليس للآخر اللي غير مسيحي. مش ده هدفنا، ده هدف الكرازة، مش ده موضوعنا. احنا هدفنا دفاعيات لأولادنا من جوه مدارس الأحد، ومش هدفنا نجادل ونخش في مناقشات ليست لها قيمة على السوشيال ميديا. احنا غرضنا ان ايماننا القوي حدش يهزه عند ولادنا، فمن حقنا وابسط حقوقنا ان احنا ندافع عنه. ايوه، بس مش الكل عنده دراية، بس الكل عنده اسئلة. مش الكل عنده دراية، بس الكل عنده اسئلة. انت كحد مستنير او خادم مطلع علاقته قوية بربنا، فالاسئلة مش بتعوق مسيرته. يعني لو جه في باله سؤال عن آية ولا حتة مش فاهمها، بيحطها على جنب يبقى يسأل فيها أو يدور فيها. لكن ابنك لو عنده سؤال وهو لسه برعم صغير، ممكن حد يخبطه هنا شمال يمين شمال يمين، يبرجله يفقده توازنه. ومن هنا جت خدمة الدفاعيات. تعالوا ناخد مقدمة سريعة عن خدمة الدفاعيات، وأنا سميتها مقدمة في خدمة الدفاعيات في هيئة ثلاثيات. أول حاجة تعالوا نتعرف على كلمة اللاهوت الدفاعي. يعني إيه لاهوت دفاعي؟ بصوا الآية بتقول إيه؟ يقول القديس بولس: كما يحق لي أن أفتكر هذا من جهة جميعكم، لأني حافظكم في قلبي في وثقي وفي المحاماة عن الإنجيل وتثبيته. الكلام ده في فيليبي الإصحاح الأول. كلمة بقى في المحاماة دي اللي مترجمة باللغة اليونانية اللي كتب بيها القديس بولس. محاماة يعني أبولوجيا. مش عارف طلع قدامكم الكلام؟ أبولوجيا دي هي دي يعني دفاعيات. كلمة دفاعيات أو بيسموها أبولوجيتكس يعني محاماة، ودي مش لفظة مستحدثة، دي من جوه نص الإنجيل. لسه في آية قايلها لكم من شوية: مستعدين كل حين مجاوبة دي باليوناني أبولوجيتكس، دفاعيات للدفاع. يبقى أنا كمسيحي أو أنا كخادم كمان بالأكتر، أنا في وصية عليا أني أكون مدافع عن الإيمان. والقديس بولس الرسول بيوصف نفسه أنه مدافع عن الإيمان. طب هل الموضوع ده ابتدى بالقديس بولس الرسول بس؟ لا، تعالوا بصوا السيد المسيح. هناخد ثلاثيات كده. السيد المسيح نفسه كان أول مثال أعلى لينا في الدفاعيات. دوروا كده في الحوارات بتاعت السيد المسيح، أقدر أقول بضمير صالح أكتر من نصها دفاعيات. مثلا يجوا يسألوه: هو أنت ابن الله؟ يجوا يسألوه: هو لو واحد طلق مراته؟ يجوا يسألوه: هما الواحد لما يطلع السماء؟ يجوا يسألوه: هو الواحد يخش السماء ازاي؟ كل دي دفاعيات. او مثلا السامرية زي ما انا كاتب، تقول له: هو احنا المفروض نسجد هنا ولا نسجد؟ اسئلة، وهو بيرد بدفاعيات، بيثبت العقيدة. يقول لنيقوديموس: بص من الاخر، معمودية تولد من الماء والروح، غير كده مش تخش السماء. دي ايه دي دفاعيات. يقول له: واحدة كانت متجوزة واحد، مات جوزت اخوه، مات جوزت اخوه، هكذا 7. لما تطلع السماء هتبقى مرات مين فيهم؟ عايزين يهدوا عقيدة الحياة الأبدية. يرد بدفاعيات. الرد دفاعيات، ردود المسيح دفاعيات. لما يقولوا له: كيف يعطينا هذا جسده لنأكل ودمه لنشرب؟ يرد دفاعيات: جسدي مشرب حق، دمي مشرب حق، من يأكل جسدي ويشرب دمي أثبت فيا وأنا فيه. أباءكم أكلوا المن في البرية وماتوا، أنا هو المن النازل من السماء، من يأكلني يحيا إلى الأبد. إيه الإجابة دي؟ دفاعيات. بيدافع عن الإيمان، عن العقيدة اللي هو بيقولها. يدي مثل، يدي تشبيه، يدي آيات من العهد القديم. يقولوا له: أنت مين قال أن أنت ابن الله؟ يقول لهم: موسى تنبأ عني. إيه ده؟ نبوات، دي دفاعيات. وقبل أن يكون إبراهيم أنا كائن.
دفاعيات، بيوصف نفسه باللاهوت. إذن سيد المسيح نفسه علمنا إزاي نرد على كل من يسألنا. قديس بولس والقديس بطرس، فاكرين مثلا القديس بطرس أول محل الروح القدس، أول وعظة قالها في سفر أعمال الرسل يوم عيد العنصرة، وعظ الدفاعيات كلها. ووعظ الدفاعيات احنا لو خدنا كل واحد من دول هنتعلم ازاي الواحد يعبر ويقنع اللي قدامه. يعني مثلا القديس بطرس ابتدى الكلام بتاعه يقول لهم يسوع هذا كان إنسانا مقتدرا في الفعل والقول، وكان نبيا، وبعد كده كان أفعاله ما فيهاش ولا غلطة، وبعد كده انتوا صلبتوه، لكن الله أقامه من الموت. الله هو لسه هو كده مش الله. شوف عمال يطلع معاهم، كان إنسان، كان نبي، ما ماتش، بس لسه ما قالش إن الله. جه في الآخر خالص راح قايل لهم ولما صعد للسماء أرسل روحه القدوس. يبقى هو مين؟ صاحب الروح القدوس، يبقى هو روح الله، يقدر روحه هو روح الله. بس يقولهم في امتى؟ في الآخر. فعلمنا ازاي التدرج في الدفاعيات. بس في الآخر هي وعظة ايه؟ دفاعيات. هو قالش لليهود حبوا بعض وسامحوا بعض بس، ما قالش فضايل هنا، هو قال دفاعيات. القديس بولس الرسول كلكم تفتكروا لما دخل أتينا وشاف تمثال للإله المجهول، فابتدى يكلمهم كلام دفاعيات، وعلمنا ازاي نكلم بالطريقة الدفاعية. قال لهم أيها الأثينيون أراكم على كل حين متدينين، بيمدحوا، والشعراء بتاعتكم بيقولوا أن الله به نحيا ونتحرك ونوجد، بيستخدم من عندهم. وأنا جاي أقول لكم مين هو الإله ده اللي بيحبنا جدا، عشان كده نزل يفدينا عشان نفضل عايشين. إيه ده سوبر دفاعيات. إزاي تعمل أرضية مشتركة مع اللي قدامك، إنك محترمه، إنه متدين، هو مش وحش، إنك تاخد من كتابه وتقول له أنتوا عندكم مكتوب به نحيا ونتحرك ونوجد، دي الفلسفة بتاعتكم والشعراء بتوعكم. وبعد كده تقول له أنا جاي أكلمك عن حاجة حلوة اسمها بقى بشارة، حاجة خبر مفرح. يبقى بولس كان بيتكلم دفاعيات. ليه؟ هو رسالة روميا كلها ايه؟ دفاعيات. رسالة العبرانيين كلها ايه؟ دفاعيات. غلطية دفاعيات. 3/4 كورنثوس، رسالتين كورنثوس دفاعيات. اقول لكم اكتر من كده، القداس اللي بنصليه، القداس النص بتاعه عقيدة ودفاعيات. يا بصوا كده، يا الله العظيم الأبدي الذي جبل الإنسان على غير فاسد. احنا بنقول ايه؟ الخلق، الإنسان غير فاسد، الموت دخل إلى العالم بحسد إبليس، إزاي الإنسان أخطأ والموت دخل، وعقيدة إن إحنا بنعتقد بوجود الشيطان، وإن الإنسان كان مخلوق على صورة الله ومثاله لكنه فسد، والموت الذي دخل إلى العالم هدمته بظهور المحي تجسد الذي لابنك الوحيد. ده إيه ده عقيدة. إيه ده؟ يعني حتى الصلاة بتاعتنا عقيدة كلها. قدوس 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 رب الصباوت قدوس في كل شيء وبالأكثر ده لو غرغوري، الذي جبلنا خلقنا وجبلنا ووضعنا في فردوس النعيم، وعندما خلفنا وصيتك بغواية الحي سقطنا من الحياة الأبدية ونفينا من فردوس النعيم، لم تتركنا عنك أيضا إلى الانقضاء بل إيه ده اللي بنقوله ده؟ عقيدة. يعني حتى الصلاة بتاعتنا عقيدة ودفاعيات. كمان بقى عايز أقول لكم إن تاريخ الدفاعيات ده يبدأ من القرون الأولى خالص. عرفنا السيد المسيح وعرفنا بولس وعرفنا بطرس وعرفنا نص القداس نفسه، لكن كمان ظهر قديسين بقى اسمهم مدافعين في التاريخ. أشهرهم اللي لسه بنحتفل كنا بعيده قديس أثناسيوس الرسولي، مدافع عن الإيمان، حامي الإيمان. واحد مشهور اسمه قديس يوستينوس الشهيد، ده بيدافع عن الإيمان في القرن الثاني الميلادي. ليه؟ لأن في هجوم من اليهود، في هجوم من الوثنيين، فلازم يقابلوا إيه؟ حد يدافع عن الإيمان. يبقى دي أول نقطة إحنا اتكلمنا فيها مقدمة. جت منين كلمة دفاعيات، وجت منين كلمة apologetics، وعرفنا إن دفاعيات
يعني apologetics يعني ازاي تحامي عن الايمان وتبقى محامي عن الايمان. طيب ليه احنا محتاجين الدفاعيات في خدمتنا؟ اولا من اجل تثبيت ايمان ولادنا، وده اهم حاجه، من اجل التثبيت. وعلشان كده انصحكم لو ابائي حلوني، لما تحضر موضوع دفاعيات وهتقولوا مثلا في ندوه لاولاد ثانوي، او انت هتحضروا تقولوا لفصلك في اعدادي، ما تقولهمش احنا النهارده جايين نرد على السؤال اللي بيشكك اللي بيقول. احنا مالنا، احنا مش هنخلص، لكن جايين نثبت الايمان. فتقول احنا النهارده هنتكلم عن حقيقه سر التجسد. مش لازم تدخل، اصل في ناس بيقولوا ان التجسد، احنا مالنا بالناس بيقولوا، الشيطان ما بيخلص اتهامات. احنا نثبت ايماننا، لكن لا نوحي باعتبار لهذه التشكيكات. ما تديلهاش القيمة لدرجة ان موضوعك يبقى متاخد من تشكيكة. ده شغل شياطين وخلاص، وكما كان وهكذا يكون وبيروح. فما تشغلش بالك بعنوان التشكيكة، قول المفيد وثبت ايمان ولادك. فاحنا اول حاجة محتاجين من اجل تثبيت الايمان. تاني حاجة محتاجين من اجل تيار التشكيك. ايوه في ناس بتشككهم في كل حتة، من اول المجتمع اللي حواليهم لحد اصدقائهم يرموا كلمة بايخة، لحد الميديا واللي بيشوفوه، ولحد علاقته هو بربنا لما بيحصل له تجربة او بيحصل له مرض او بيحس ان ربنا مش واقف جنبه في معجزة كان طالبها منه، يقوم يتهز كده. فانت محتاج تعرف تقول له ليه ربنا بيسمح بالشر وبالألم، وليه بالرغم من كده ربنا بيحبك، وليه بالرغم من كده ربنا مش شرير. محتاج ترد. كمان بنحتاج من أجل الكرازة، وده بقى مجال خدمة لوحده بره مصر، لأن لما بنطلع بره مصر وبنكلم الناس عن يسوع لازم بيبقى فيه أسئلة كتيرة، فلازم نكون مستعدين لمجاوبة كل من يسألنا. بس بصوا الآية بتقول إيه بقى عشان نقول كلمة المنهج دي. يقول بل قدسوا الرب الإله في قلوبكم مستعدين دائما لمجاوبة كل من يسألكم عن سبب الرجاء الذي فيكم بوداعة وخوف. وهنا بقى نخش في الجد في اللي عايز أكلمكم فيه. يصح إن كلامنا يبقى فيه رجاء ويبقى فيه وداعة ويبقى فيه خوف. لما يجي حد من ولادك يسألك سؤال، بيقولوا كذا، أنا سمعت كذا، هو إيه إجابة كذا؟ أولا بص له نظرة رجاء، ثانيا جاوب عليه بوداعة، ثالثا وصل له مشاعر المخافة أو الخوف. يعني إيه؟ أولا انظر له نظرة رجاء. ما تبصش لابنك اللي بيسأل سؤال على إنه ملحد بقى، أو ابتدى يتشكك، أو تيجي يعني مخضوضة جدا على ابنها، الحق يا ابونا الولد بقى بيسأل أسئلة غريبة قوي، أحسن يكون كده حد. يا حبيبي ده طبيعي في الزمن ده وفي السن ده، لازم يكون في شوية أسئلة، وانت لما كنت قده كان في شوية الأسئلة دي برضو. بس الشاطر بقى اللي يدل ابنه على الإجابة، مش يقوله لا الحاجات دي تتاخد كده بالإيمان وخلاص. يعني أبونا الأمس بتاعنا أبونا بسنتي عامل لنا كتب وعامل لنا فيديوهات وحاجات كلها تغششنا إزاي نجاوب من غير ما نتخض من الأسئلة. أنا عايز أقول لكم إن هي نفس الأسئلة اللي بتتسأل حاليا، مثلا هي اللي اتسألت لما أنا كنت صغير، هي أما أنا كان في ناس بتسأل الأسئلة دي في المدارس وفي غيره، وهي اللي اتسألت من الجيل اللي قبلي، وهي اللي اتسألت من القرن الأول الميلادي أيام يوستينوس. أنا نفس الأسئلة دي بفتح القديس يوستينوس والقديس أثناسيوس، هي نفس الأسئلة والإجابات جاهزة، ولا يوجد سؤال ملوش إجابة، بس الشاطر اللي بيلاقي لها. عشان كده أفكركم، أتمنى يبقى فيه من كل مثلا أسرة ثانوي وأسرة إعدادي 2 3 محبين للاتجاه ده، ونستزيد منه عن طريق أبونا بسنتي وقدس أبونا ديوسكوروس والآباء يساعدونا في إن احنا نجون مجموعة زي كده. فأول حاجة انظر لابنك برجاء. برجاء يعني إيه؟ ما تتخضش، ولد ده كويس ومش متشكك ومش شرير. جاوب هو عايز إجابة بس، وإجابة مقنعة بسيطة.
رقم 2 بوداعة. يعني ايه بوداعة؟ اي روح اجابة فيها غل او كراهية او عصبية او صوت عالي او استفزاز، انت كده ما بتردش بروح المسيح، وبتفقد اللي قدامك وبتفقد سلامك. وخلي بالك في الخدمة دي بالذات انت بتقابل كده كتير، لان الاسئلة ساعات بتبقى ساخرة او مستفزة، والولد واخدها من على نت ولا من حاجة زي ما هي بيقولها لك، فتقول يا ابني اتقطع لسانك يا ابني اللي بتقوله ده، ما تسألش سؤال بالطريقة دي، يعني اختار الألفاظ. فهي بتبقى مستفزة، لكن انت لازم تجاوب بوداعة. الابتسامة والثقة دي بتحل نص المشوار. يعني لما يجي يسأل ماما أو بابا: بابا الحق، هو احنا فعلا بنعبد 3 آلهة؟ بابا لما يقوم عامل كده: يا ابني ما ينفعش تقول كده، يا ابني آلهة ايه؟ غير خالص لما بابا بيبتسم. حد قال لك كده؟ يعني تعال اقول لك بالهدوء وبالوداعة دي، انا عايز اقول لك انت قطعت نص المشوار. ليه؟ لانه عارف ان بابا واثق من الاجابة وهادي وما تفاجئش. يعني ما احنا بنتسأل كده طول الوقت وعارفين الكلمتين يعني. يبقى الوداعة ضرورية. السيد المسيح عمره ما تعصب لما جم يسألوه على إجابة مستفزة من نوعية إيه؟ هو أنت ابن الله؟ طب أدي الطوبة وهنرجمك. برضه ما استفزش خالص. قال لهم: بترجموني ليه؟ عشان أعمال وحشة عملتها مثلا؟ لو كنت عملت حاجة وحشة اشهدوا عليها. إيه التقل والوداعة دي؟ ده اللي إحنا عايزينه في خادم الدفاعيات بقى. اللي يرد لازم يرد برجاء ويرد بوداعة. تالت حاجة بخوف. خوف يعني إيه؟ يعني لما تيجي ترد إجابة دقيقة، مخافة ربنا، ما تحوتش في الإجابة عشان ترضي الزبون. لا، قول الإجابة الصح اللي موجودة في إيمانك، حتى لو كان اللي قدامك لسه مش هيبلعها بسرعة. يعني قول له: هي عندنا الحقيقة المسيح هو الله 100%، وهو الإنسان 100%، فبيعمل معجزات لأنه هو الله، وبياكل ويشرب لأنه الإنسان، وعلى طول إنسان وعلى طول إله. مش قادر يستوعبها؟ سيبه يستوعبها، بس تقول الصح. ما تحاولش تقول إجابة نص نص ترضيه، مثلا أصل هو ساعات بيبقى إله وساعات بيبقى إنسان. لا لا، دي مش إجابة، ده نسطور كده. أو في واحد لذيذ قوي ظهر في القرن الثالث اسمه سابيليوس. سابيليوس ده حب يرضي الزبون برضه. قال: انتم مغلبين نفسكم ليه؟ الاب والابن والروح القدس والثلاثه واحد في نفس الوقت صعبه. ايوه، مهما كانت صعبه بس مش هنغيرها عشان تبقى سهله. يعني هو اللي ربنا قاله هو اللي صح، حتى لو دماغنا مش هتستوعبه 100% بسرعه. قال: لا لا لا، انا عندي اجابه اسهل. الاب ده في العهد القديم نزل تجسد بقى الابن، هو يعني الاب تجسد بقى الابن، وبعد ما تجسد صعد للسماء وبقى الروح القدس جوانا، هو برضه. مش هو الله، لا هو الابن. يعني الابن هو الروح القدس، والاب بقى هو الابن. فاهمين هو يقصد يقول ايه؟ فالناس قالوا له: تخيل ما حدش فكر فيها قبل كده. انت جميل. يعني الاب هو الابن هو الروح القدس. الاب في العهد القديم كانش لسه الابن ولا الروح القدس، اتحول بقى الابن، وبعدين اتحول بعد كده بقى الروح القدس جوانا. اجابه مريحه قوي. ايه اللي مريحه؟ هي عشان مريحه تبقى صح؟ لا، انا هجاوب بخوف. الصح هو اللي هقوله: الاب والابن والروح القدس موجودين، عهد قديم عهد جديد، عهد النعمه، عهد الكنيسه، والثلاثه هم الله الواحد لكنهم 3 اقانيم. يعني 3 آلهة؟ لا، 3 اقانيم. يعني اقنوم واحد؟ لا، 3 اقانيم. هفضل طول العمر كمسيحي بقول الله واحد و3 اقانيم، مثلث الاقانيم. لا هو 3 آلهة ولا هو اقنوم واحد، هو اله واحد ومثلث. اقعد بقى اشرحها لك بالشمس، اشرحها لك بالميه، اشرحها لك بالانسان، اشرحها زي ما اشرحها، بس على قد ما ربنا قال بنقول. ليه؟ هو داود النبي لما قال: روحك القدوس لا تنزعه مني، ده كان في العهد الجديد. طب العهد القديم فيه روح القدوس اهو، وروح الله يرف على وجه المياه. كلمة خوف مقصود بها الصح. رقم 3 المجالات. ومن هنا بقى عايزكم تركزوا عشان هنخش في الجد. بصوا، اللي يحب بقى يتعمق شوية في علم الدفاعيات يركز معاه من أول هنا بقى.
علم الدفاعيات يا حبايبي عبارة عن 3 أجزاء أساسية. ركزوا انتوا ناس بتوع خدمة بقى، وسعوا دماغكم، افتكروا أيام إعداد خدام زمان، أو اللي في إعداد خدام يفتكروا أيام إعداد خدام. علم الدفاعيات 3 أنواع، 3 أجزاء، 3 كتب. إيه؟ أول حاجة أسئلة خاصة بالله، ودي اللي مش بيبقى مؤمن بيها بنسميها ملحد، يعني مش معترف ان ربنا موجود اصلا. ليه بقى؟ في اسئله ملخبطه. هل ربنا موجود اصلا؟ في براهين عن وجود الله؟ رقم 2، ليه ربنا بيسمح بالشر يعني والالم؟ ليه ساب الشيطان؟ ليه خلق اي حاجه؟ ليه ساب الحرام يسرق؟ ايا كان. رقم 3، يسال نفسه هو في حياه ما بعد الموت؟ انا مش مؤمن ان في حياه ما بعد الموت، اذا بالتالي كل اللي بنقوله ده مش مظبوط. اللي متشكك في ربنا تلاقيه بيسال 3 اسئله دول دايما، هم. بصوا اللي هقوله لكم دلوقتي هي من ايام البابا اثناسيوس لحد يومنا، وهتفضل مدى الدهور بتسمعوها باخراج جديد، بس احنا في الزمن ده تقوم تسمعها باخراج مختلف في النت. لكن اللي بيسمع للملحدين هم 3 اسئله دول بيلف ويدور فيهم. مين اللي قال ان ربنا موجود؟ طب لو كان موجود ليه بيسمح بالشر والالم؟ طب مين قال ان في حياه ما بعد الموت؟ دول ده الشابتر الاولاني. ايوه بس في ناس بتقول ربنا موجود وكل حاجه، لكن متشككه في حاجه تانية بقى. ايه الحاجه التانية؟ هو المسيح هو ربنا؟ الله موجود، بس هل المسيح هو ربنا؟ وهنا برضه هتلاقيه بيتشكك في مواضيع اساسيه. اول موضوع التثليث والتوحيد. تاني موضوع لاهوت وخلاص المسيح، الفداء، الصلب، القيامه، التجسد، كل ما يخص بطبيعه المسيح ولاهوت المسيح وخلاصه. رقم 3، صحة الكتاب المقدس. العهد القديم ليه فيه حروب، والعهد الجديد ليه فيه مخطوطات مش شبه المخطوطات. هي نفس المواضيع من أيام أثناسيوس الرسول، من قبل أثناسيوس، هم 3 مواضيع دول. هتلف هم برضه هم. طب في ناس عارفة إن ربنا موجود وعارفة إن المسيح هو ربنا، بس عندهم مشكلة في حاجة ثالثة. إيه؟ الكنيسة. يعني الله موجود والمسيح هو ربنا، بس ايه لازمه ال3 حاجات اللي هقول لكم وبقى عليهم برضه؟ ايه لازمه التقليد؟ ايه لازمه الاسرار؟ ايه لازمه الطقوس؟ عرفتوا انا اقصد ايه ولا اخش نفهم الكلام؟ ايه لازمه التقليد؟ يعني ليه انتوا بتقولوا ان ماري مرقس هو اللي بشر في مصر؟ مكتوبه فين؟ ايه كتب التاريخ اللي بتقول كده؟ ليه بتقولوا ان كان في اعتراف في الكنيسه؟ يمكن دي حاجه جديده، فاحنا دايما نقول ده احنا واخدينها بالتقليد. ايوه فين التقليد ده؟ هو ده فين التقليد ده؟ فلازم يكون في حاجه بتقول التقليد فعلا بيقول كده، في مخطوطات وفي كتب وفي حاجات عندنا وثبت انها من القرن الاول وبتقول ان في اعتراف، لازم الاقيها دي عشان اجاوب. رقم 2، باقي الاسرار. مين قال ان في تناول؟ مين قال ان في مين قال في كهنوت اصلا؟ رقم 3، الطقوس. مين قال ان في مسبح؟ مين قال ان في ايقونات؟ مين قال ان في ان في حاجه اسمها صلاه اللقان؟ مين قال ان احنا نستخدم بخور؟ الحاجات دي انا بتكلم بلسان اللي بيتشكك طبعا. الحاجات دي حاجات وثنيه، انتوا كده بتقلدوا البخور بتاعت الاوثان. يعني لو انا بقى محتاج ارد، المفروض الاقي حاجه من القرن الاول ومن القرن الثاني بتقول ان كان في بخور، وحاجه دوكيومنتد، وحاجه مثبته انها موجوده، وان كان في مسبح، وافهمه يعني ايه طقس، والطقس مرن بينمو، وممكن يزيد لحن، ممكن يزيد تسبيحه، تزيد وفيها ايه؟ زادت، اتراكمت. في حاجات اساسيه ما اتوجدتش من الزيرو، وكانت موجوده من القرن الاول، زي المسبح وزي البخور وزي الايقونات. لكن لحن اجيوس الفرايحي لا، زاد قريب من كذا 50 100 سنه 200 سنه، بس مش لازم يكونوا الرسل قالوا بنفس اللحن ده بالظبط. ودي حاجه لا تنقص محبتي للطقس في شيء. الطقس بينمو بيكبر، لان احنا مش جامدين وقافلين وناشفين ده بالعكس. دي الكنيسه الناجحه او اي مؤسسه ناجحه يبقى في اطار للقواعد العامه وجوه في مرونه. يبقى انا محتاج ادافع عن الكنيسه. دول يا حبايبي هم ال3 مجالات بتوع علم الدفاعيات. بس
تقول لي بس كده يعني اللي غاوي دفاعات هيقضي طول عمره في الكام عنوان دول؟ هم ال9 عناوين دول، 3 هنا و3 هنا و3 هنا. تعرفوا تقولوهم معايا؟ انا عايزكم على الاقل تاخدوا النهارده كده زي ما ابونا وصلني مقدمه في علم الدفاعيه. يلا، الموضوع الاولاني تشكيكات في مين؟ التاني، التالت. الاولاني لو مش مؤمن بالله بنسميه، التاني بنسميه مرتد، والتالت بنسميه حرب الطوائف. انتوا معايا ولا ايه؟ ملحد، مرتد، حرب الطوائف. طب النوع الاولاني عنده 3 اسئله بيلف فيهم رايح جاي: براهين وجود الله، لماذا الشر ولماذا الالم، هل توجد حياه ابديه بعد الموت؟ 3 مواضيع دول. اللي في النص هم 3 مواضيع: التثليث والتوحيد، خلاص او لاهوت السيد المسيح، صحه الكتاب المقدس عهد قديم وجديد. طب الموضوع الثالث حرب الطوائف، تفضل تلف وتدور في ايه؟ 3 كلمات: التقليد، الاسرار، الطقس. سهله؟ بصوا اللي شاطر منكم بقى هتلاقيه لاحظ حاجه هنا، كانك بتشكك في الله الاب، وهنا الابن، وهنا بس كده. عرفتوا لعبه الشيطان؟ هو الشيطان متخانق مع الثالوث، متخانق مع الله، هي خناقته مع ربنا. فكل اللعب بتاعه الاب، الابن، الروح القدس، عايزين دول نعمل فيهم حاجه بقى. يبقى الله مش موجود، المسيح مش ربنا، الروح القدس ما بيشتغلش في الكنيسه، واللي بتعملوه غلط. شفتوا اللعبه بقى؟ هنا سميك ملحد، وهنا خليك ترتد عن المسيحيه، وهنا اخلي الطوائف تاكل دماغك، وكده بقى انا مشتتك تماما. حرب هذا الجيل احبائي، مش هقول التشكيك موجود على طول، لكن عارفين حرب هذا الجيل ايه؟ التشتيت. برافو عليك، التشتيت وليس التشكيك. التشكيك الاجابات معاه موجوده على طول، لكن هي المشكله التشتيت، انت تقلب من حاجه لحاجه ما بتلحقش، تدخل من اخبار مزعجه لاخبار مقلقه، لتشكيكات متلاحقه، لحاجات تطلعك من المود الروحي بضحك زياده او بادانه زياده او بمجايب سير الناس بزياده او باخبار حوادث بزياده، تطلع منها يقوم مدخلك في حاجات غاليه وعظيمه جدا، تحس انت معكش فلوس خالص، وبعدين وراها خبر رهيب ان القيامه قربت تقوم تتلخبط، تقوم وراها خبر تاني يقول لك المسيح مش ربنا. طب وابنك اللي في اعدادي ده؟ يعني انت تستحمل ان استحملت، لكن ابنك اللي عمال ياخد لطمات ده بيحصل له ايه؟ لف حوالين نفسه. فمش حكايه تشكك، هو تشتت. عشان كده دلوقتي تقعد مع شاب بتقول له انت ايه هدفك في الحياه؟ من كل 10 ممكن تلاقي واحد يعرف يجاوب. انت عايش ليه؟ انت بتعمل ايه؟ انت عايز ايه؟ ايه اللي يبسطك؟ هو بيبسطه حاجه واحده: سكرولينج، هيصه، ضحكه، اكله، شربه، وبعدين حياه هشه فاضيه. تيجي بقى كمان سؤال يلخبطه في العقيده يطرح خالص: طب وملجأه ايه؟ الكنيسه. يجري بقى على المستر بتاع مدارس الاحد: يا مستر الحاجات اللي بتتقال، الحر ليه يشوع بيموت الناس في العهد القديم؟ يبقى كده هو عامل زي داعش. طب ومين قال ان المسيح هو ربنا؟ ده مره قال ابي اعظم من ده، عمال ياخدهم ورا بعض كده. علشان كده احبائي احنا كخدام كلنا محتاجين وعي دفاعي، بالاضافه مجموعه تكون اكثر تخصصا. مجموعه تكون اكثر تخصصا. هل عشان الموضوع معقد؟ صدقوني بعد ما تدخل جواه هتلاقيه ابسط من البساطه. عارف عامله زي انهي مشكله؟ انت مثلا لما جيت تدرس ايه، اقول لك انا حاجه تكون حصلت معاك عمليا يعني. فاكر مثلا لما جيت تدرس المجامع، مجمع نقيا والقسطنطينيه وافسس، درستها كم مره؟ مليون. فاكر اي حاجه؟ لا. ليه؟ لان المعلومات متلاحقه. خلي مره بقى انت بتحضرها وبالراحه كده.
وعايز تبسطها، هات لهم كلمتين. نقية اثناسيوس بيدافع ضد اريوس عشان بيقول الله المسيح مش هو الله، ماشي. القسطنطينيه مقدونيوس والبابا تيموساوس بتاعنا بيقول ان الروح القدس مش هو ربنا. اللي بعديها افسس بابا كيرلس بيقول لنسطور لا المسيح هو الله والانسان في نفس الوقت، اتولد من العذراء من الاول كده. نسطور نحفظها بالسطور انه كانه قسم المسيح طبيعتين. والقسطنطينيه بالقاف اسمه قسطنطينيه بيقول عن الروح القدس اللي هو بالقاف انه قوه. 3 قاف، خلص الثاني اللي في النص. والاولاني اريوس واثناسيوس دي سهله. طب وبعدين ال3 مجامع خلصوا في نص دقيقه، قولهم كم مره كده خلاص حفظ 3 مجامع. هل الدفاعيات اللي انا عمال اقولها دي بقى المواضيع دي محتاجه حد رهيب؟ ابدا. عارفين بابا اثناسيوس مره قال ايه؟ قال من هو اللاهوتي؟ لاهوتي يعني بتاع اللاهوت والدفاعيات ده. من هو اللاهوتي؟ هو الذي يصلي. تخيلوا اثناسيوس الرسولي بقى بكل الكتب والعملاق قال لك الخص لك في كلمتين. لو واحد بيصلي وبيحب ربنا كده هيعرف الكلمتين وهيقولهم وخلاص. لا يا ابونا الموضوع اصعب من كده. صدقني ما هو اصعب من كده. خد مني 20 سنه بخدم خدمه دفاعيات. الموضوع كلمتين. تيجوا ندخل في عمق سنه كمان وبعد كده ناخد بريك وناخد موضوع على بعضه كده. بصوا رقم 4 اهو، انا لخصتها لكم ال4 حاجات مكتوبين. رقم 4 دي بقى اللي بيصور ولا اللي عايز ينقل، رقم 4 دي اهم واحده. دول ال9 مواضيع اللي انا قلت لكم هم دول مواضيع الدفاعيات. رقم 5 بقى اكلمكم في حاجه. لو واحد مننا حابب يدرس في الدفاعيات، او لو قدس ابونا ديوسكوروس هيعمل مجموعه فيها مجموعه من حضراتكم تحت اشراف ابونا بسنتي كده هتبقى مهتمه بالدفاعيات، يصح اني اكون صريح معاكم ان احنا محتاجين خادم الدفاعيات ده يبقى عنده 3 صفات. مش منهم انه قارئ وعالم ودماغه نظيفه، لا سوري بتكلم بلغه الشباب كده عبدوها لي، يعني الشباب طبيعي يسمعوا نظيفه دي عاديه، اقصد يعني مش ذكي، ما اقصدش ذكي. امال عايز ايه؟ الحقيقه اول حاجه في الخادم بتاع الدفاعيات لازم يكون انسان روحاني. ليه؟ لان كتر القرايه في الدفاعيات والحاجات دي عارف زي ما تكون كلت اكله ناشفه وعايز تبلع بكوبايه ميه ناشفه، معلومات واقناعات وفلسفه ومش عارف مين ومخطوطات وبراهين وادله ومنطق فالقرايه من النوع ده اذا ما كنتش انت انسان روحاني هتنشفك، وهتلاقي نفسك بعد كده بتقرا الانجيل من وجهه نظر الدفاعيات بقى. تلاقي نفسك بتقرا مثلا سفر التكوين، الحيه بتكلم حواء، ايه اللي يثبت بقى ان الحيه؟ قبل كده كنت طبيعي عم تقرا الحيه بتكلم حواء وتاخد منها درس، يبقى احنا كمان الشيطان لما يكلمنا ويقول لنا ناكل من بعيد عن ربنا نقول له لا يتقطع لسانك وبتاخدها في الحته التامليه الجميله. لكن لو دست في حته الدفاعات وسبت نفسك للنوع ده بس وكانه هو ده اللي هيدخلك السما، لا ده مش هيدخلك السما، ده روحانيه تدخلك السما، ده عشان نسند ولادنا لكن مش هدف في حد ذاته. خلوا بالكم من النقطه دي ارجوكم، لألا اكون يعني ببعدكم مش بقربكم. اوعى تغرق في حته الدفاعيات والقرايات تاخدك في الفلسفات وتبعد عن الهدف الرئيسي من حياتنا ان احنا نبقى ناس روحانيين. اسلكوا بالروح، ده اللي قصدنا فيه. اللي بنعمله ده عشان عندنا ولادنا بيتخبطوا، زي مثلا ولادنا بيتحاربوا بالادمان. يوم مجموعه منكم يقولوا لازم ندرس موضوع ازاي نحمي ولادنا من الادمان وازاي نعافيهم وناخد اماكن ممكن نبعت ليها الولاد اللي ادمنت عشان تتعالج. ايوه بس مش هنقضي طول حياتنا ندرس في الادمان هيدخلنا السما، يعني الادمان مش دراسه الادمان مش هتدخلنا السما، ده عشان عيالنا محتاجينها. فنفس الكلام الدفاعيات احنا هندرسها عشان عيالنا محتاجينها، لكن الدفاعيات وفهم العقيده بس بالجفاف ده كده مش هيدخل السما. ده ببساطه اقول لكم ليه. تفتكروا يعني شهداء ليبيا مثلا كانوا يعرفوا يردوا على لماذا الشر ولماذا الالم واثباتات عن التثليث وحروب العهد القديم؟
لا طبعا، لا طبعا. هم بيحبوا ربنا وده يدخلهم السماء، ناس روحانيين. اقول لكم اكتر، مش شهداء ليبيا، ماري جرجس البطل العظيم الامير ماري جرجس، هل كان يقدر يرص رصه يقنع بيها حد بضروره الاسرار والكهنوت والبخور ولا الموضوع ده شغله اصلا؟ لكن راح السماء، راح السماء ونص طبعا. طب لو سالناه عن سؤال في سفر اخبار ايام التاني، ليه اخازيا عمره مكتوب 22 مع ان ماري جرجس جاهز بالاجابه يعني؟ يقول لك مش ده كلام ربنا، يبقى هو صح، هنقعد ندور لغايه ما نلاقي يعني. طب وبعدين ماري جرجس راح السماء، طب واللي ضيع عمره في اخازيا ممكن ما يروحش السماء، مش اخازيا اللي هيدخله السماء ده. فرقم واحد خادم الدفاعيات، ما تسيبش نفسك للحته دي لو انت مش متحصن روحي. اقول لكم على حاجه قالها لي اب اعترافي او ابويا الروحي لما جيت في المجال ده، قال لي بص، في الدول علشان يبقى في عمله لازم بيكون حاجه اسمها، ليها حاجه اسمها غطاء ذهبي. يعني ايه غطاء ذهبي؟ يعني لازم يكون في ذهب يوازي قدر العمله اللي بتطبع. عارفين حاجه زي كده؟ تسمعوا عن حاجه زي كده؟ غطاء ذهبي. البنك المركزي ما بيطبعش عمله غير لو في وراها ذهب يامنها. نفس الكلام قال لي اي خدمه تفتحها وبالذات انواع الحاجات الدفاعيات لازم يكون في الباك جراوند عندك خلوه اكتر مع ربنا، بتصلي اكتر، تتناول اكتر، بتحب الانجيل اكتر. لما الحاجات دي تبقى قويه زود حته قرايه دفاعيات، الحاجات دي تعلى سنه زود سنه، بس اوعى حاجات الفلسفات تاخد مكان اعلى من الغطاء الذهبي تفلس. الدوله لو طبعت بنكنوت وما عندهاش ذهب تفلس لاسباب اقتصاديه يطول شرحها، بس هي تشبيه جميل جدا لينا احنا كمان. يبقى اول حاجه يكون انسان روحي، تاني حاجه يكون تلميذ. بصوا، يكون ليه سقف، يكون ليه سقف، ليه كبير، لان هيجي في وقت هتقول ابونا على فكره لما قال التعبير ده ما كانش دقيق. ايوه، ابونا ممكن تفلت منه مره، خادم يفلت منه مره، وارد يعني. لو انت ما جواكش روح التلميذ تلاقي نفسك بتعلي. عارف عامله زي ايه؟ بس الشمس ما يزعلوش مني، لما حد بقى حريف الحان وطقس، لو ما كانش عنده روح التلمذه والاتضاع ممكن وسط طقس اللقان مثلا ابونا يعمل حاجه مش بالظبط هي الطقس اللي كان مكتوب يعني، فهو بقى شماس وحافظ او عارف اللحن بهزته، والشماس زميله ما قالهاش بالظبط، او الشماس اللي اكبر منه ما قالهاش بالظبط، او ابونا ما قالهاش بالظبط. لو ما عندوش روح الاتضاع والتلمذه، بصوا الكلمه جايه بقى، الالحان تضيعه ما تكسبهوش. الالحان تضيعه، تنفخ فيه الذات. لكن لازم يكون لازم هو يكون تلميذ وليه كبير وحاسس نفسه دايما لسه بيتعلم وهيسال اللي اكبر منه. والحته دي يعني يمكن انا مش فاهمها كويس، طالما حد اكبر مني بيقول كده اراجعها تاني احسن اكون انا مش صح فيها. ولما هاجي هلفت نظر حد الفته بمنتهى الاتضاع والخجل والحياء، ده لو الانسان عنده التلمذه والاتضاع. اخر حاجه رقم 3، عنده ميل للبحث. ميل يعني ما بيزهقش من القرايه، لكن مش لازم يكون مطلع رهيب، ما تهمنيش، لان اللي بيغير في الناس مش المعلومات، اللي بيغير في الناس محبتك ليهم، خدمتك ليهم، عشان كتر خيرك، قبولك ليهم، قدوتك قدامهم، لكن مش المعلومه. وده انتوا ضايقينه في بيتكم، يقول لك ولادنا هيطلعوا زي ما احنا عايزين ولا زي ما احنا عايشين. فهو لما انت تبقى معاه في الشغل وشايفك امين ما بيطلعش منك العيبه، لما يتفتح حوار بذيء انت بتتأذى وحتى ما بتبتسمش. ليك صومك وليك صلاتك وليك هدوءك وليك احترامك وليك حدودك، ترفض رشاوي، ترفض اقل كذبه،
ترفض اقل تغيير في دفتر، ده يغير اللي قدامك. حتى لو كان بيسألك عن عمر أخزة وقلت له ما اعرفش، لكن هات واحد بيعرف يرد إجابة مقنعة عن صحة الكتاب المقدس، وفي الآخر شبه العالم، بيتكلم لغتهم، طموحه زي طموحهم، أفكاره أفكار عالم، دماغه كلها فلوس ويوتيوب، مش هيغير اللي قدامه طبعا. الناس بتتغير بالقدوة وليس بالمعلومة، حسب ما انت عايش مش حسب ما انت عايز. مجالات خدمة الدفاعيات، لو عايز تخدم بطريقة الدفاعيات تثبت إيمان ولادك وترد عليهم وكده، أول حاجة اعمل ندوات. قول النهاردة عندنا ندوة، وحضر موضوع بقى محترم كده عن لاهوت السيد المسيح، وجيبه من اليمين وجيبه من الشمال واظبطه، وتضيف ندوة، واعمل أسئلة ورد، وجيب حد مذاكر وانت تبقى مذاكر وموزع ورق وإقلام، ندوة تظبط الدماغ. يبقى في أول نوع من طريقة خدمة الدفاعيات ندوات. تاني نوع العمل الفردي، من وسط الفصل اللي انت بتخدمه كده، مثلا فصلك 20 طفل مثلا أو 20 شاب في إعدادي، من وسط ال20 ولد هتلاقي فيه ولدين كده دماغهم تعباهم. هو مش وحشين، احنا قلنا لازم يبقى عندنا رجاء، هم مش اشرار ومش ملحدين ومحدش بيلعب في دماغهم ولا حاجه، هم دماغهم تعباهم هم، واسئلتهم كتير، وانت بتشيل همهم قوي لما يرفعوا ايديهم. النوع ده محتاج عمل فردي، محتاج تديله كتاب يقراه بيشرح الايمان والعقيده، محتاج تديله سايت، كل ما يلاقي سؤال يدخل على السايت ده يلاقي الاجابه. كتاب مثلا زي هذا ايماني اللي عامله البابا توادرس، كتاب تجسد الكلمه البابا اثناسيوس، طبيعه المسيح عامله البابا شنوده، اكلت بارادتي اللي عامله الانبا رفائيل، وهكذا وهكذا. سايت سانتاكلا دكتور حلمي القمص، اجابات اجابات اجابات. دكتور غالي او هولي بايبل، اجابات اجابات اجابات. مجموعه اللاهوت الدفاعي ابونا عبد المسيح بسيط ابو الخير ربنا ينعم نفسه، عندك حاجه بتقول له روح دور، احنا مش ما عندناش اجابه بس انا مش مذاكر كفايه، تعالى انا وانت خدوا انجاجيه كده، تعالى انا وانت نروح ندور سوا، لعلي انا كمان استفيد معاك. بس ما تخليش دايما عنده اسئله وانت بتكتبه، دايما يرفع ايديه وانت مش راضي تعبره. في كل فصل كده دايما عايز يتشاقى كده، يتمرد بالسؤال وانت عارف انه لو سأل هيبوظ الجو، وماله انا معاك، بس بعد ما نخلص خده وشبع الشغف المعرفة اللي عنده ده. اكتر من كده، بنت جت قالت لك بقول لك يا ميس فلانة الفلانية بقى لها كتير ما بتجيش، بس هي تصرفاتها بقت عجيبة، واصحابها في المدرسة مش بتوعنا، وطريقة كلامها بقت شبههم. لا دي محتاجة عمل فردي دي، وهتلاقي عندها أسئلة، صحيح هتلاقي أسئلة في الهوا كده مش هم السبب يعني، لكن الأسئلة محتاجة تتجاوب عليها. هل فعلا العذراء ظهرت في الزيتون؟ هل فعلا الإنجيل، هل بابا كرولوس كان بيعمل معجزات؟ هل فعلا ربنا معانا لحد دلوقتي؟ هل فعلا الكنيسة هي زي ما ربنا ادانا وسلمنا هي اللي احنا ماشيين عليه؟ هو أبونا مش بيطلع أسراري في الاعتراف؟ هما زي ما بيقولوا ايه زي ما بنقول ايه زي ما فين ايه؟ محتاجة حد يطمنها، عايزة عمل فردي، ولو كانت خدت خطوات اكتر من كده محتاجة عمل فردي اقوى. يبقى انت محتاج تعمل ندوات في كنيستك ولفصلك ولأسرتك، محتاج عمل فردي تنقي الناس يسموهم اللايبل او المعرضين او يعني في محك الخطر. رقم 3 إصدارات. استمتعت بالكتيبات والنبذات اللي عاملها أبونا بسنتي وخدت نسخة من كل حاجة، روعة، سؤال إجابة سؤال إجابة سؤال إجابة. والشباب والأولاد يميلوا إلى التبسيط، مش هيقرأ 5 صفحات بتشرح الثالوث، لكن هيقرأ نص صفحة أو هيشوف فيديو دقيقة ونص. طب وماله؟ ما نخاطبهم باللغة بتاعتهم.
ابونا الراجل الكبير يعني بالرغم من تقدم لحيته البيضاء وعارف ينزل لمستوى الشباب وبيعمل اجابه في 5 دقائق. بالاولى الشباب اللي انا شايفه ده ما تعمل دي او نص اجابه وهات ولادك يساعده. انت في فصلك، انت في ناس شاطره على اليوتيوب وشاطره على البتاع، ومش لازم ننشرها على الميديا كلها، على جروب الفصل. مينا وروماني بيعملوا مع بعض فيديو حلو بيشرح لنا الثالوث في دقيقه ونص، والمراجع موجوده في كل حته. هات فيديو بتاع ابونا فلان بيشرحه وانبا فلان بيشرحه وكتاب العلاني بيشرحه، واعملوا لنا مشروع والجايزه بتاعته هتطلعوا المؤتمر بنص الثمن. ده انت هتطلع احلى شغل. اعملوا لنا فلاير، يعني ورقه ملونه وش وظهر كده او بتطبق، ووزعوها لنا تكون بتشرح حروب العهد القديم، ان دي مش بلطجه من يشوع، وان ربنا مش شرير ويموت الناس ولا حاجه. يلا، وهيلاقوا الاجابه ويعملوا لك فلاير، انا اسف يعني احلى من اللي وانت كنت انت اللي هتعملها. ولادك يعملوها احسن منك، هم اشطر في الاطلاع والبحث والتنقيب. بس عايزين توجه، وعارف تختار مين يعمل كده؟ الولدين اياهم اللي كانوا بيرفعوا صباعهم دول. كده تبقى قفلت الدايره، كده انت بتفكر صح وبتستثمر صح. سيد المسيح ما كتمش بطرس، بيسمعوا ويكبروا بس في الاتجاه الصح، ما بيسكتوش. توما اللي عمال يسال، فيلبس اللي عمال يسال، نسنائيل اللي عمال يسال، بيسمعهم كلهم ويوظفهم يشغلهم. خلي عقلك منفتح لكده. في كنيسه قريب كنا بنعمل فيها استاذ ارميه وضعفي وكده، بنعمل نفس الندوات دي، بس كانت على كذا يوم. فرحوني ان في الجمعه العظيمه خدوا من المحاضرات اللي اتقدمت وعملوا فلاير متطبق كده عن هل المسيح حقيقي صلب وقام ولا لا. طب وعملوا منها قد ايه؟ عملوا منها للكنيسه كلها. يجي 1000 واحد طالع معاه الفلاير ده، وش وظهر القصه خلصانه. انا قلت لكم ايه؟ الدفاعيات كلمتين، المهم انك تعرف تقنع بالادله، لان انت ادلتك قويه جدا. لكن البند ده اتقفل عند الكنيسه دي كلها خلاص. الجمعه العظيمه وتوزعت البتاعه متقنه جدا ومعموله بالوان. على فكره الفلاير كله، فانا بعمل اقلب فيه، عباره عن 3 حاجات كده بيتطبقوا. فبيقول لي عارف اتكلف قد ايه ده يا ابونا؟ قلت له ايه؟ عارفين قال لي ايه؟ جنيه. انه عمل عدد، والمطبعه هوده وفرحانه بالشغل. جنيه امنت بيه 1000 واحد، خلصت قضيه وخلصنا واتقفلت. طب مين اللي عامل الشغل اللي جوه ده؟ شويه شباب مش خدام، عليهم خادم وفيهم ابونا، بس شويه شباب جابوا من هنا ومن هنا ومن هنا، ظبطوها. الخادم راجع، ابونا اشر، اتطبعت ونزلت. يبقى في حاجه اسمها اصدارات تخلص، وشبه الاصدارات فيديوهات او شورت كليبس. لما تقعد تتكلم مع واحد جاي يسال او متشكك من ولادك، اول حاجه ما تبصلوش ان هو واخد قرار انه يغلطك، لا هو غلبان والسؤال اغلب منه. بس بتواضع كده، ما تكبرش الموضوع. اقعد اسمعه يجي 80% من القعده. يعني مثلا تقعد معاه ربع ساعه، اكتر من 10 دقائق سيبه هو يتكلم، عشان تفهم بالظبط المشكله فين والنقطه اللي محيراه في السؤال فين. ممكن يسالك سؤال انت عمال تجاوب في اتجاه، هو قصده حاجه تانية من السؤال، هو مش بالظبط دي اللي مضايقاه، هو مضايقاه حاجه تانية بس جوه السؤال نفسه. يعني مثلا ليه ربنا بيسمح بالحروب وان الناس تموت في غزه واطفال صغيرين ما لهمش ذنب؟ لو انت اتسرعت وقعدت تجاوب تقول لا بص ربنا بيسمح بالامور لانه سايب الناس بحريتهم، لكن في نفس الوقت بيعمل كل الحاجات للخير في الاخر، انت كده دخلت في حته برضه. طب ما هو الخير، ما هو الناس دي مش لازم تروح السما في الاخر برضه، وهكذا. وممكن تلاقي في الاخر ان هو مش قصده كده، هو قصده هو ليه ربنا مش مجرد غزه وتمشي في سكه غزه، هو موضوع اكبر من كده. هو عنده مشكله في بيته هو، وحاسس بالظلم لان عمه خد الورث بتاع ابوه لما ابوه مات، وهو عايش مع امه ومع اخته وفلوسهم كلها اتاخدت، والعم ده ظالم ومش قادر يستحمل ان ربنا سمح بحاجه زي كده، والعم ده خادم في الكنيسه. هو هيموت بس مطلعها في هيئه ايه؟ غزه.
فهمت الفكرة؟ فما تتسرعش، خد ودي وافهم القصة وأبعادها، لأنك ممكن تهري نفسك في الإجابة على غزة. هو مش قصده غزة خالص، هو متضايق من عمه ومن الظلم اللي حصل. وهنا ممكن يبقى تدخل بطريقة غير إنك هتصلي وغير إنك هتطمنه وتقول له ربنا مع المظلومين وبيسمع صوت المظلومين، لكن ممكن أبونا أو غيره أو حد كبير يدخل ويحل الموضوع من جذره، ساعتها هتختفي الأسئلة بتاعت غزة. يبقى دور على السبب الرئيسي لما تسمعه كتير. عشان كده رقم 2، 15% من الوقت اسأل أسئلة مفتاحية. ايه اللي خلاك تفكر في كده؟ انت جبت السؤال منين؟ طب هل لقيت له إجابة؟ طب دورت كفاية؟ طب ايه الإجابات اللي وصلت لها؟ طب عرفني كده انت فكرت في ايه؟ اسأل. ورقم 3 بقى، 5% قول إجابة مختصرة، وممكن تكون على فكرة الإجابة دي تقول له أنا عارف الإجابة دي مش كاملة، ممكن نتقابل تاني أكون دورت على إجابة أخازيا ده فيها إيه؟ وفيها إيه؟ لا، مش لازم تبقى عارف كل الإجابات في نفس الوقت، أو تقول له فعلا أنا متعاطف معاك جدا، أنا مش لاقي إجابة أقولها على أخوك اللي مات في حادثة. أنا مهما قلت لك مش هعزيك يا حبيبي، ومهما قلت لك ربنا عادل وبيدخلنا السماء وعارف بيعمل إيه، أنا عارف إن الكلام ده برضو مش أي حد هيتقبله في ظرف زي اللي أنت فيه، بس سمعته 80%، تعاطفت معاه، 15% تجاوبت معاه، 5% قلت له هصلي لك، أنا حاسس بيك، كل اللي أقدر أقوله لك افتكر الآية اللي بتقول كذا، وأنا عارف إن أنا كأني بوعظك، بس صدقني أنا عايز الآية دي بس، صدقني ربنا بيدي سلام للواحد. يبقى أنت كده نشنت صح بعد ما سمعته صح. فهمتوا الفكرة؟ آخر حاجة فعلا هي 14. لا مش 14. اهي 17. اجابات الولاد اللي جايين يسالوا اوعى تفتكر انها اجابه فلما تقول له الحجه هيقتنع. يعني مثلا بيقول لك هل معقوله الحيوانات بتاعت العالم كلها دخلت الفلك؟ يعني هل الفلك بقى دخل جواه كانجرو اللي موجود في استراليا؟ الاجابات بتبقى ساخره بالنوع ده. الدب القطبي اللي موجود في القطب الشمالي نوح خده معاه الفلك؟ بيثبتك يعني كده. انتوا اتخضيتوا ولا ايه؟ لا طبعا نوح اخذ رؤوس الحيوانات، خد نوع دب، والدب حسب الاماكن اللي هيعيش فيها بعد كده بيتغير، زي واحد بيبقى زنجي، زي واحد بشرته بتفتح، زي واحد عينيه بتسحب في شرق اسيا. خد رؤوس المجاميع بس. لكن ايا كان، هل انت لو جاوبت اللي انا اللي قلتها دي بشويه تفاصيل اكتر خلصت؟ تاني يوم هيقول لك وايه بقى الحوت اللي بلع يونان ده بقى؟ انت بقى هتجاوب وتقول له طبعا هي معجزه، ربنا يقدر يعمل اي حاجه، لكن غير كده لقوا في بعض انواع الحيتان بتبلع مش عارف مين. ماشي، خلصت؟ تفتكروا كده خلصت مثلا؟ ابدا. يقول لك والايه اللي بتقول بقى الذين يشهدون في السماء هم 3، في بعض المخطوطات مش موجوده فيها. انت هنا بتخبط في الهواء. ليه؟ لان هو مش هدفه اجابه السؤال ده، هو متلخبط، هو واحد متلخبط. طب والحل؟ الحل حاجه تانية خالص، ودي فعلا بختم بيها، عايزه تلزق في حتى مش هقرا 3 حاجات، هقرا دي بس. خدمه الدفاعيات هي خدمه احتواء في المقام الاول. خدمه احتواء. حس قد ايه بثقتك، فرحان قد ايه بشخصك وبحبك، قبلك، تجاوب معاك، دورتوا مع بعض على الاجابه، ان شاء الله تاخد 2 بس هو كده هيخلص. لكن لو جاوبته بعجرفه مثلا، يا ابني انت ما بتقراش، يا ابني دي ابسط حاجه، انت لسه متشكك في ليه اليونان بلعوا الحوت، قديم قوي على فكره، بص يا ابني خش على الموقع الفلاني هيخلصها لك. انت كده عملت حاجه اصلا، انت كده كرهته في المسيحيه اساسا. في بدايه خدمه الدفاعيات خسرت حد بالطريقه دي. كنت مره قاعد بعد قداس يا ابونا يوم جمعه،
وطالع يا دوبك الساعة 11 هاكل لقمة في 5 دقايق بالظبط، أي سندوتش فول في أي حاجة عشان أطلع بعد كده عندي كلمة في عارفين يوم الجمعة العظيمة بتاعتنا، كل الجمعات عظيمة بالنسبة للكاهن. فدخلت اخد في ال5 دقايق دول، لقيت الباب بيخبط، داخل لي خادم شباب يقول لي ابونا بس في واحدة تقعد معاه 5 دقايق بس. قلت له حبيبي انا باكل بس وهمشي على طول، ممكن يجي لي بعد. لا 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 يا ابونا انا لازم ما يخش لك دلوقتي. قلت له حاضر حبيبي دخله. فدخل الخادم، انا ساعات بيبقى ايه ولد مثلا عمل خطيه عايز يحل، عايز يطلع اللي جواه، فممكن تكون 5 دقايق. دخل كان لابس شورت كده، راح قاعد حاطط رجل على رجل، جزمه في وشي كده بس مش مشكله يعني، وقال لي اثبت لي بقى ان ربنا موجود. 5 دقايق. ده احنا لسه في الاول خالص، ده اول سؤال في ال9. قلت له حبيبي ربنا موجود، طب ممكن ناخد وقت تاني؟ لا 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 بتتهرب انت. قلت له طيب يا حبيبي بص افتح معاك الموبايل. قال لي قلت له افتح جوجل كده، اكتب السايت، انا مش هلحق اقول السايت الفلاني ده، يبقى اقراه وبعد كده لما نقراه نتقابل. قال لي طب سؤال تاني بقى، مين قال المسيح هو ربنا؟ دخل على الشابتر اللي وراه كده. فقلت له برضو ده موضوع كبير، بس يعني لو عايز نشرحه هناخد وقتنا. بص مبدئيا كتاب صغير هديك تقراه اسمه ألوهية المسيح، طلعت اقرا الكتاب ده، ما انا عايز برضو ايه ما اكسفوش وعايز انجز. قال لي بس في حاجه بقى. قلت له ايه؟ قال لي كل الكلام ده اصلا مفيش اي ادله عليه حتى لما هقراه. انا عرفت ان هو يعني جاي يخبط وخلاص. فللاسف قلت له اللي جايه دي بقى، قلت له بص يا حبيبي جهز بالظبط انت عايز ايه، وتعالى نقعد قعده على رواقه نبقى نرد. بس قلتها يظهر وانا ايه مش بالهدوء اللي بكلمكم فيه دلوقتي ده. لقيته راح واقف وقال لي اصعب جمله سمعتها في حياتي في الكهنوت لحد دلوقتي. قال لي انا كنت فاكر اني هاجي اقابل اب مش هاجي اقابل عالم. خدت قلم على وشي بالجمله دي، وطلع الولد مرضاش يقعد تاني. حفيت وراه عشان اعرف اجيبه تاني، حفيت، لاني ما ركزتش ان اللي جاي يسأل هو مش عنده مشكلة مع لاهوت المسيح تحديدا، عنده مشكلة جواه. هو ما عندوش مشكلة وجاي يسمع لها إجابة، هو جاي يقابل واحد بيجاوب، واحد شخص إنسان فيه روح بيعرف يحتوي، عنده أبوة، عنده روحانية، هيصلي له، هيصلي معاه، هيتعاطف معاه وهيشاركه في السؤال، هيدله بهدوء وبوداعة وخوف ورجاء زي ما قرناها. لكن أنا عملته خدت 0 من 10 في الاختبار ده. واوعوا تغلطوا غلطتي بقى، وافتكروا الآية. أنا حبيت أختم بدي، خدمة الدفاعيات هي في المقام الأول خدمة احتواء، لإلهنا المجد الدائم للأبد آمين.